بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في موضوع جديد اللي هو مسائل محلولة لليونيفورم بيمنت سيريز. بنحاول ندخل موضوع المومنت نتداوله اللي هو الكاش فلو والسيميلاريتي بين الكاش فلو وبين البيندنج مومنت ديجرام، وبنحل المسألة بكذا طريقة إن شاء الله. هنفترض مع بعض ونراجع الموضوع الإيداع على دفعات متساوية. فبيقول لك فور يونيفورميتي عندك الاف وعندك السيريز ايه. فكان السؤال الاول بيقول لك انا ممكن اطرح السؤال في الايكونوميك على شكلين. الشكل الاولاني فيما يتعلق بالاقراض والاستفاده من الاقتراض والحصول على الفلوس. فبيقول لك لو عندك 8 يونيفورم سيريز ايداعات، 8 ايداعات بمبلغ $187.45 each are placed in an account. لو انت عملت ايداعات 8 ايداعات، وطبعا الايداع زي ما حضراتكم عارفين انه بعد سنه من البريزنت فاليو من التايم ناو، ومرسوم ماينس على اساس ان هو خصم من فلوسك. ده من جهه نظر الراجل اللي هو البورور بيخسر فلوس، فبيبقى ماينس. مجموعة من 8 ايداعات بمبلغ $187.45 بيقول لك how much money has accumulated immediately after the last deposit. بيقول لك ايه المبلغ الاجمالي اللي انا هاخده في بعد 8 سنين، وبالتالي هيبقى لفوق بوزيتيف اذا كان الانترست بتاعنا 10%. طب لو طرحت نفس السؤال عن طريق الايكويفالنس التناظر، يبقى انت دلوقتي بيقول لك what amount at the end of the 8 years is equivalent تناظر الايداعات الثمانية end of each year payment لمبلغ $187.45. طيب بيرسم التايم تيبل، بيعمل الثمان ايداعات، والسيمبل المستخدم في حالة اليونيفورم بيمنت سيريز اللي هو الكابيتال A. يبقى عندي 8 ارو وعندي اف طالع لفوق اللي هو المبلغ اللي هو انا هاخده في نهاية الثمن نتيجة الاستثمار بفايدة 10%. يبقى زي ما حضراتكم عارفين ان انا عايز اف وجيفن ايه معطى، يبقى عايز اطير الايه وخلي لي في البسط الاف عشان تنظر الاف في الطرف اليسار. يبقى اف بتساوي كابيتال ايه افتح قوس اف على ايه كوما الاي اللي هو الانترست ريت، هو بيستثمر بانترست ريت 10%، كوما الان اللي هي عدد السنوات اللي 8 سنوات. بيروح على الجدول اولا بيعوض بالايه ب 187.45%، افتح قوس، بيروح على الجدول بيجد انه 11.43% اللي هو نسبة الاف على الايه، لان الاف طبعا اكبر من الايه. فبيضربها في قيمة الايه الواحدة اللي هي الايداع الواحد، بيديله انه هياخد $2143.6 في نهاية السنة التانية. طب لو جينا طبقنا موضوع المومنت دايجرام، الاول نكتب الحاجات الجيفن. A بتساوي $187.45، الاي 10%، الان بتساوي 8، الاف عليه علامه استفهام لان انا محتاج اجيب. طب هاخد البيندنج مومنت فين؟ لو انا خدت السميشن بتاع البيندنج مومنت عند النقطه عند البيفوت عند نهايه السنه الثانيه، ابتدي الاول اف ضرب 1 زائد الاي اس 0. مثلا عايز تبتدي بالطرف الشمال، يبقى عندك ايه واحدة النقطة اللي انا باخد عندها على اليمين، لكن الايه نازلة لتحت، يبقى ماينس ايه في 1 زائد الاي اس. كام بقى المسافة من هنا لهنا؟ دي السنة الثانية ودي السنة الأولى، المسافة بينهم اللي هي دراع المومنت بتساوي 7 سنين، وده بيوضع كأس اهو قدام حضراتكم. السهم الثاني ماينس ايه في 1 زائد الاي اس كام من السنة الثانية للسنة الثامنة اس 6. الاس موجب لان النقطة على يميننا، لكن الاي بالماينس، يبقى اللي بعديها ناقص ايه في 1 زائد اي اس 5. طبعا كل ما احنا ماشيين
بينقص الأس لغاية ما نتوقع إن احنا نوصل لغاية آخر إيه اللي هي المتفق، يبقى الأس بتاعها بزيرو. يبقى أدي 7 6 5 4 3 2 أس 1 ناقص أس 0. السميشن بتاع المومنت ده بيساوي الصفر. فلما بتعمل سمبليفيكيشن يعني بتجيب طرف ناحية الطرف تاخد كل الماينس وتحطه في حتة واحدة، فيبقى أنت عندك عامل مشترك وهو كابيتال A، افتح قوس والاي ب 10%، وبقى كل ما داخل الأقواس 1/1 بس الأس مختلف. فأول واحد أس 7 زائد 1 10 أس 6 وهكذا، أس 5 أس 4 أس 3 أس 2 أس 1. آخر واحدة زائد 1 اللي هي لأنه في حالة الأس بزيرو يساوي 1. هتظبط هذه القيم. 1/1 أس 7 بتديلك 1.9487، 1/1 أس 6 يديلك 1.7715 وهكذا. نعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. واحد 1.9487 زائد 1.7715 زائد 1.6105 زائد 1.4641 وهكذا. الإجمالي بتاعهم هيطلع 11 43 58. هنضربه في الإيه؟ هيدينا 2143.6 وهو الرقم المناظر للحالة الأولانية باستعمال الفورمولا واستعمال التيبل. في الشريحة الثانية اللي قدام حضراتكم المعادلات المستعملة في حساب قيمة البريزنت فاليو على الانيوال ويرث، ودي بتستعمل لما يكون عندي الانيوال ويرث بتساوي البسط 1 زائد اي اس ان ماينس 1 على الاي مضروبة في 1 زائد اي اس ان. ممكن نقلبها، فإذا كان given present value وعايز أجيب ال A يبقى بستعمل I في 1 زائد I أس N على 1 زائد I أس N ماينس 1. طبعا من العلاقة اللي هي الفيوتشر فاليو بتساوي ال B في 1 زائد I أس N، بعوض فيها وأقدر إن أنا أجيب ال F على ال A. نفس الكلام ده كأن أنا ضربت عوضت بكل B بتساوي F على 1 زائد I أس N، فالواحد زائد I أس N طار، فبالتالي أصبحت ال F على ال E بتساوي افتح قوس 1 زائد I أس N الكل ماينس 1 على ال I بس. ولما باجي أقلبها يبقى إيه على F. ودي التيبل 2 3 بيقول لك إنه الستاندرد نوتيشن عشان تجيب ال F يبقى بستعمل بدلالة ال A بقول بتساوي A في افتح قوس F على ال A، فال A طارت مع ال A يبقى ال F بتساوي ال F كوما I كوما N. واللي بيستعمل الإكسل فاليو اللي هي F V I كوما N كوما كابيتال A، وبيسموا المعامل اللي هو F على A بيسموه يونيفورم سيريز كومباوند أماونت. أما المعامل التاني بيسموه ثينكينج فاند اللي هو find على given. find ايه بدلالة ال F، ودي المعادلة اللي هي قدام حضراتكم متفقة معاها. والستاندرد نوتيشن ان ايه في الطرف الشمال بيساوي F افتح قوس A على ال F بتساوي مع I و N، وبستعملها الدالة في الاكسل هي PMT. نشوف الشريحة اللي بعد كده. احنا محتاجين ان احنا نحسب القيمة بتاعة الاف على ايه باستعمال الجدول. دي قيمة الاف على ايه باستعمال التطبيق المباشر اللي هو من الفورمولا 1 زائد اي. عندي الاي بتساوي 10% والان بتساوي 8 ناقص 1 على 1 من 10 يساوي 11.4358. نقربها ل 11.436. واحد عايز يستعمل الجدول فبيروح على الجدول الخاص بالانترست اللي هو 10%، فبيجي هنا عند العنوان اللي هو يونيفورم بيمنت سيريز. انا محتاج اف، فايند اف بدلاله الاي. بمشي من فوق وباجي من الطرف اليسار الممثل بان عدد السنوات، بروح رايح بالشمال تقاطع الخط اللي هو من الشمال لليمين من فوق لتحت
هدينا الرقم نفسه 11.436. دي الفورمولا اف بتساوي ايه؟ اف على الاي كوما 10% كوما ان بتساوي 8 بتساوي قيمة الايه المعطاة اللي هي 187.45% ضرب الرقم ده من الجدول 11.436 هيديني 2143.67 دولار. بتتنقل على الشريحة التالية إن شاء الله. لو أنا محتاج دلوقتي إني أستعمل الإكسل شيت فبعمل إيه؟ ممكن باستعمال إكسل شيت أنا محتاج إن أنا أكتب عناصر بالترتيب اللي هو موجود في الفورمولا. الجينيريك فورمولا بتقول لك إن الفيوتشر فاليو عايز أجيبها اف في، افتح قوس الريت اللي هو الانترست ريت الفايده نسبه الفايده، والبيريودز اللي هي المدد كوما بيمنت. طب احنا لما بندخل بنقول ايه؟ اف بي افتح قوس عندنا الاي جيفن 10% كوما البيريودز 8 كوما البيمنت. البيمنت نازله لتحت لان هي انت بتدفع، فبيقول لك حطها ماينس اوت فلوز. ماينس اوت فلوز هيديك الاف بوزيتيف، يعني هو بينبهك بيقول لك انت عملت ايداع منتظر فلوس فلازم تحط لي ماينس عشان اديك البلس، لان انت لو حطيت لي بلس هديك ماينس. وطبعا الاف هي مبلغ مستثمر انت هتاخده، فمن وجهه نظر المودع هتبقى بلس اف. فانا دلوقتي لو تصورت استعملت اكسل شيت محتاج ان انا اجي في الخليه سي 19 احط 10%، اما السي 20 فبحط ان بتساوي 8 والكابيتال ايه 187.45%. بتدخل كده بتقول له الخليه دي بقى اللي هي سي 22 بتحط علامه يساوي وبتجيب البيلت ان ايكونوميك فورمولا اف بي، تكتب اف بي وافتح قوس وتدخل سي 19 كوما سي 20 كوما ماينس اللي هي سي 21 فبيدي لك بالظبط 2143.66%. نستكمل إن شاء الله في مثال آخر جديد في المرة المقبلة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.